انا متفق معاك تماما تماما تماما. ده انا الجزئية دي في مسيحيين كتار طلعوا عين اهلي فيها. الجزئية دي تحديدا اللي انت قلتها دلوقتي دي والله طلعوا عينين اهلي فيها. مم. صح، انا متفق معاك تمام. الكلمة ازلية، الكلمة ازلية، لكن كلمة ابن والانسان يسوع ما كانش له وجود الا بعد الولادة. صح كده يا استاذ ويزي؟ كلمة الابن والانسان يسوع ما كانش موجود اساسا غير بعد الولادة، وده كلام البابا توادرس. جميل جدا. يعني معناته برضو ان يسوع ما هوش ازلي، لا يسوع مولود، يسوع مولود من مريم، لكن الكلمة ازلية، لكن الكلمة ازلية. تمام لحد كده متفقين؟ جميل جدا. النقطة الخلاف بقى اللي بيني وبينك دلوقتي هي على عبادة يسوع وتأليه يسوع. المفروض منطقيا حسب الشرح اللي حضرتك شرحته يبقى عندنا الاب اله والروح اله والكلمة اله، والكلمة تحديد الالفاظ، والكلمة اله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حيا فامباير. لان انا هضطر اسالك سؤال دلوقتي يا استاذ ويزي، انا هضطر اسالك سؤال دلوقتي. حياك الله لعلك بخير. هقول لك الانسان يسوع تأله، هتقول لي لا. الانسان يسوع هل تأله؟ هتقول لي لا، ده الاله هو اللي تأنس. السؤال بقى اللي احنا يعني المعضلة اللي بين المسلمين والمسيحيين، على اي اساس اصبح يسوع هو الاله المعبود؟ وصلت يا استاذ ويزي؟ وصلت يا استاذ ويزي؟ احنا متفقين الكلمة ازلية والروح ازلي والاب ازلي، ودول الله ما فيش كلام وما فيش خلاف، وانا موافق على كل الكلام اللي انت قلته. لكن بما انه يسوع اتوجد في وقت معين في زمن معين واتجسدت فيه الكلمة، واتجسدت فيه الكلمة، تأله الانسان؟ لا. طيب ايه بقى المفارقة الغريبة دي ان الانسان يسوع ده يصبح هو الاله المعبود؟ ها اتفضل معاك المايك يا استاذ ويس. طيب شكرا شكرا. مظبوط يا ابو سهيل، انا وافقك على ممكن نقول باسم الاب والكلمه والروح القدس، ممكن نقول كده. طيب بص يا اخونا ابراهيم، احنا ما بنقولش انه المسيح بقى الله، احنا بنقول انه الله تأنس، الله بقى انسان. يعني لما بنبص على المسيح مش بنقول ده انسان واتأله، لا، بنقول ده الله واخد صورة انسان. فعبادتنا للمسيح او صلاتنا للمسيح مش بالنظرة انه ده انسان اتأله، لا، ده بنظرة انه ده الله لكن في صورة مرئية، الله في صورة مرئية. ده عبادتنا للمسيح. انما اي واحد مسيحي يقول لك لا انا بعبد المسيح الانسان اللي بقى الله، لا ده غلط. مفيش انسان يبقى اله، مفيش حاجه اسمها كده. اتفضل. طب يا استاذ ويزي بس الله يرضى عليك ويهدينا ويهديك للخير ان شاء الله والحق. ركز معايا، انا عارف انك انت استاذنا وحد محترم يعني وفاهم اكتر مني. انا موافق على كل الكلام اللي انت قلته، بس انت جيت في الاخر شنكلتها. شنكلتها ازاي؟ يعني بتقول انا ما ينفعش واحد يجي يقول انا بعبد يسوع الانسان هو الله. ما حدش في المسيحيين بيقول كده يا استاذ ويزي، ما حدش في المسيحيين بيقول كده يا استاذ ويزي. كل المسيحيين بيقولوا يسوع هو الله، بيقولوا يسوع هو الله. صح؟ بيقولوا ولا مش بيقولوا؟ المسيح، كل المسيحيين بيقولوا يسوع هو الله، واحنا بنعبد يسوع، ما بيجيبش سيره الانسان دي. طيب جميل جدا، انت عايز تقول ان يسوع ده عباره عن صوره، هو مش اله، هو مش اله. احنا بنعبر بكلمه يسوع على الله. يعني احنا يعني زي البابا شنودة لما قال ايه، انك انت لو عبدت، لو سجدت للناسوت كانك سجدت للاهوت، ولو سجدت، يعني احنا واخدين كصوره رمز. يعني زي مثلا الحمامه كده رمز لمكتب البريد، لكن الحمامه نفسها مش مكتب بريد. انا كده فهمتك صح يا استاذ ويزي ولا لسه في حاجه عايز تقولها؟ الحمامه رمز لمكتب البريد لكن ما هياش مكتب البريد. ها انا فهمتك كده صح؟ معاك المايك اتفضل.
ما اقدرش اقول انه المسيح رمز لله، لا، انا بقول انه المسيح او يسوع هو الله. بس وانا بقولها انا حاطط في ذهني انه مش المسيح ده انسان وفي فترة من الفترات بقى اله، لا، انا حاطط في ذهني انه الله اخذ جسد بشر واخذ اسم بشر. يعني الله قبل التجسد ما كانش اسمه يسوع، لما اخذ جسد قال سموني يسوع، ده اسمي الانساني اللي اخذته وانا واخد الجسد. يعني الرئيس او القاضي وهو ماشي في الشارع بنكلمه باسمه على طول، لكن اول ما يلبس في المحكمة البدلة اللي بيلبسها ولا الروب يقولوا له يا سيادة القاضي. فالله وهو على الارض قال نادوني قولوا لي يسوع. طب وهو قبل ما يتجسد لا، ما كانش في حاجة اسمها يسوع. اذا يسوع هو الاسم اللي, اللي لزم جسد اللي اخذه الله. قادر اوضح؟ اتفضل يا استاذ، انت بعد ما تتفق معايا نرجع نختلف تاني. يا استاذ ويزي، دي كاميرا دي ولا ايه؟ كان فتح الكاميرا. ارفع من عنه التنقيط ولا ارفع عنه التنقيط مجد عشان الكاميرا. يا استاذ ويزي، حضرتك بتقول ان وهو على الارض كان اسمه الله، كان اسمه يسوع. يا استاذ ويزي، يسوع ده اسم الانسان، انا ليه اسمي الله باسم انسان يا استاذ ويزي؟ ليه يبقى في اسماء اسم لله ماهوش ازلي؟ ليه؟ طب ليه برضه يعني؟ ما احنا متفقين ان هو انسان، وانت قلت لا ما نقدرش نقول يسوع الانسان بقى اله والكلام ده كله ده. يا استاذ ويزي، انت في عباداتك، في اقوالك، في الرايح في الجاي، كل المسيحيين بيقولوا يسوع هو الله. طب يا جماعه، لما انا بسمع كلمه يسوع هو الله، انا بعرف ان يسوع انسان. ده معنى ذلك انك انت بتقول الانسان بقى الله. طب ليه؟ ايه الحاجة ان احنا نسمي ربنا باسم انسان؟ وصلت يا استاذ ويزي؟ ليه نسميه باسم انسان؟ ليه؟ لا الاله غير محدود، طبيعي يا توبتي، لا غير محدود. ليه نسميه باسم انسان؟ طيب وهو على الارض عشان الناس هتتعامل معاه. طب هو حاليا مش على الارض. يعني هو حاليا مش على الارض. خلص بس الجزئيه دي يا توبتي، هو حاليا مش على الارض. يبقى نسميه باسم انسان ليه؟ واحنا متفقين انه انسان ومولود وماهوش اله. ده انسان اسمه يسوع. يبقى ليه نسمي الله باسم؟ يعني انت ما تقدرش تخش سعادتك على القاضي وهو لابس اللبس ده تقول له يا عم الشحات عامل ايه، ازاي اخبارك؟ هيحبسك على طول. ليه؟ لان الشحات دي مش اسمه، الشحات ده مش لقبه. وصلت يا استاذ ويزي؟ طالما لبس اللبس ده ما ينفعش تقول له كده، خلاص. لكن وهو بره بتقول له. فيسوع وهو انسان، هو على الارض، زي ما نعتبرها ان هو على الارض هتقول له يسوع، مفيش مشاكل. طب هو حاليا مش في الارض، ليه خليته الاله يبقى اسمه يسوع؟ اتفضل يا استاذ ويزي، معاك المايك. طيب، برضو النظرة بتاعتي شوية بتختلف، لأنه أنا بقول الله تجسد. أيوة هو إنسان كامل يسوع، لكن مين اللي تجسد في هذا الإنسان الكامل؟ هو الله. إذن الاسم يسوع، لما أنا بقول يسوع، هو أيوة الاسم الأرضي طول ما الكلمة متجسد. طيب بعد ما مات وقام، هل هو لازال متجسد؟ نعم. عشان كده احنا بنقول، ما زلنا بنقول يسوع هو الله المتجسد.
حتى هو في السماء دلوقتي، ايوه، لان هو في السماء بجسده. اللي في السماء ده هو يسوع، هو الكلمة المتجسد، فبنسميه يسوع. فازاي؟ اصل هي مش مفيش حاجة نقدر نشبهها بيها. يعني نموذج انه يكون عندنا انسان واله في ذات الوقت، ده مش موجود عندنا. فهنفضل نقول ازاي ليه هو اللي مش صح. ده الرسول بولس بعد ما المسيح مات وقام وراح السماء بيقول للمؤمنين فيه يحل كل ملء اللاهوت. فيه يحل، مش حلة، مش بالماضي، ده إلى الآن فيه يحل كل ملء اللاهوت. فأنت عايز اللي فيه يحل كل ملء اللاهوت ما أقولوش يا يسوع وأقصد بيه إن هو الكلمة المتجسد؟ اتفضل. طب يا استاذ ويزي ماشي، مفيش مشاكل. طب انا دلوقتي يا استاذ ويزي كلامك ده انا جاني النقطه الثانيه، ما اقولوش يسوع الكلمه المتجسد؟ لا طبعا تقول له. يعني معنى ذلك يا استاذ ويزي معنى ذلك انت بتعبد الاله، انت بتعبد الاله والانسان يسوع الاثنين مع بعض. انت الان تعبد الاله وتقدم كل طقوس العباده للاله والانسان يسوع المسيح؟ لا، يسوع المسيح علاقه يا استاذ ويزي، يبقى يسوع المسيح ملوش علاقه. ما ينفعش تقول ان هو اله، لا، انت كده بتعبد الاثنين، الله والانسان المسيح. بالدليل ان انت مسمي نفسه باسم الانسان، انت مسمي الله باسم الانسان. وصلت ازاي؟ انت مسمي المسيح، صح ولا غلط؟ قلت لي غلط. غلط ليه؟ خد اتفضل المايك. ها، السؤال بيقول يا استاذ ويزي هل تعبد الله والانسان يسوع المسيح؟ وسالتك قلت لك انت بتعبد الله بس هو في صورة يسوع، يعني الحمامة بتتحط على المكتب البريد بس مش هي مكتب البريد. قلت لا غلط نقول كده. طب ما انت غلط نقول كده، يبقى انت دخلت يسوع في العبادة يا استاذ ويزي، يبقى انت دخلته في العبادة. فهل انت تعبد يسوع المسيح ام تعبد الاب والكلمة والروح فقط؟ يلا معاك المايك اتفضل. طيب عشان نخلص الموضوع ده، في نظرة للسيد المسيح انه انسان كامل. دي بنشوفها فين؟ بنشوفها لما يجي ينام، لما يجي ياكل، لما يتعب. وفي نظرة انه يسوع المسيح هو الله المتجسد في كلامه، في اعماله، في معجزاته. لما يقول انا بعرف مثلا القلوب بتفكر في ايه، فبنقول ده من الناحية اللاهوتية بتاعته. طب انا بعبد مين؟ انا بعبد الاله المتجسد. انت بقى بتفصلهم، انت بتقول انت بتعبد يسوع ولا بتعبد الكلمة؟ لا، انا بقول لك انا بعبد الاله المتجسد، ما بفصلهمش. لكن وانا بصلي ليسوع اللي بيعني الاله المتجسد، لانه الاله المتجسد اقدر اصلي له. لكني لا اصلي ليسوع الانسان، انا ما بفصلش واقول ده انسان فانا بصلي له، لا. ربما لانه احنا المسيحيين عارفين الفكر ده فعلى طول بنتكلم وبنقول يسوع. لكن من الافضل بقى لو قدامي مسلم وانا هصلي هقول ايها الاله المتجسد ورايح نفسي، عشان المسلم ما يقولش ايه ده انت بتقول يسوع ازاي ده انسان. لا، احنا بنشوف انه يسوع هو الاسم الارضي او الاسم الجسدي لله المتجسد. اتفضل. ماشي يا استاذ ويزي، ما فيش مشاكل. دلوقتي يا استاذ ويزي هننتقل لجزئيه في نفس الموضوع، بس في نفس الموضوع يا كابتن ماجد برجع لك ادارتك وعمنا استر اللي طالب مداخله. استاذ ويزي،
لا ده هو مش هننتقل. يسوع لما اقام العازر اقاموا بناسوته ولا اقاموا بلاهوته؟ هم؟ يسوع لما اقام العازر اقاموا بالناسوت ولا اقاموا باللاهوت؟ او مين اللي اقوم العازر؟ بما انك بتقول اله متجسد هتقول لي الله الكلمه المتجسد هو اللي قوم العازر. لا ده انا ما سالتش السؤال، انا بس عايز اعرف. المفروض ان الله الكلمه المتجسد هو اللي قوم العازر، صح كده؟ صح كده؟ هم. صح. آه. السؤال بقى جميل، السؤال بقى ليه طلب من الاب؟ ليه طلب من الاب؟ طب ما هو اله كلمه متجسد واحنا بنقول عنه اله كلمه، يبقى ليه طلب من الاب يا استاذ ويس؟ لو هو كده يطلب من الاب ليه ويشكره ليه والكلام ده كله؟ اتفضل يا استاذ ماجد، يا كابتن ماجد. ما بنرجع الاداره يا اخوان، كانت مع ماجد وهو موجود معاكم. انا بشكرك يا استاذ ويزي على الكام كلمه اللي اتكلمناهم دول لحد كابتن ماجد ما يرجع. خد يا ماجد معاك المايك، اتفضل. طيب خلاص اتفضل يا استاذ ويزي وبعدين نرجع منك لماجد. معاك المايك يا استاذ ويزي. طيب شكرا لك. طيب بص، هو المسيح يعني لو قوم لعازر بلاهوته يبقى ايه لزوم انه يصلي؟ مظبوط، ده كلام منطقي وسؤال منطقي جدا. حتى المسيح قال لهم انه الله في كل حين بيسمع لي. يبقى المسيح هنا يسوع اللي اخلى نفسه، يعني لم يستخدم قوته اللاهوتيه، اخلى نفسه اخذا صوره عبد صائرا في في شبه الناس، واطاع حتى الموت، موت الصليب. لانه المسيح جاي يورينا ازاي نعيش عبد مطيع لله، وهو اخذ مكاننا. يعني جاء قال لي يا وايز انت مش قادر تعيش لربنا كويس ليه؟ اقول له مش عارف. يقول لي طيب انا هوريك تعيش ازاي لربنا وتنجح. فيصلي ويصوم ويطلع الجبل ويصلي كل يوم بالليل ودايما مقدم مشيئته لله. فحتى وهو بيشفي هو نفسه قال ان كنت باصبع الله اخرج الشياطين. مش كده وبس، بطرس قال انه الله عمل بالمسيح، والمسيح يقول الاب الحال فيا هو يعمل الاعمال، يعني انا ما عملتش حاجه. فالمسيح كان بيصلي المعجزه تحصل، واحيانا ما كانش يصلي. ليه؟ لان هو في صلاه دائم مع الله، هو في مشيئه الله، فهو يعرف الله عايز ايه. فاهمني؟ يعني مش لازم في كل مره يصلي. احيانا جاله ابرص قال له ان كنت تقدر تشفيني، قال له ان كنت تؤمن اشفيك. لا شفنا المسيح بيصلي ولا حاجه. امال هو المره دي صلى ليه؟ عشان يوري الناس انه لعازر قام بقوه الله. هو قال لاجلكم انتوا انا عملت كده. فانا عمليه هو عمل المعجزه بلاهوته ولا بناسوته، انا دي حته ما بحبهاش. انا اللي فاهمه انه السيد المسيح جاء كعبد اطاع الله فالله استخدمه، بس كده. اتفضل. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلش يا شباب احنا اسفين على الانقطاع، وانا كنت وقفت عند سؤال اللي هو لماذا سمي الاب اب ولماذا سمي الابن ابن. معرفش الاستاذ وايز يعلق عليه ولا لا. طبعا ممكن تشارك يا اخونا خالد، بس خليني ما معرفش ايه اللي حصل معلق عليه ولا وايز. انت علقت يا وايز على الموضوع ده؟ جاوبت عليه؟ طيب سؤال بقى، على حسب الكتاب المقدس او العهد الجديد احيانا كان بيدعى المسيح ابن او يقال عنه ابن الله، واحيانا كان بيدعى يسوع المسيح. هل الكلام ده له معنى في الكتاب ولا هو كده عادي الاثنين زي بعض؟ يعني هل الاله المتجسد اللي هو كان يسوع المسيح اللي ماشي على الارض هو نفسه في النصوص اللي كانت بتذكر ان هو اسمه يسوع المسيح كانت بتدي نفس الدلاله للنصوص اللي بتذكر ان هو ابن الله؟ وده الامر بيختلف بين الاثنين.
اتفضل معاك المايك. طيب يا كابتن. طيب برضو اللي انا فاهمه انه ابن الله عايز يقول انه انا جاي من الله. انا شرحت الحتة دي بس انت ما كنتش موجود. يعني وجود المسيح الانساني على الارض مصدره الابوي هو الله، ملوش اب بشري. وبعدين بقى وبعدين يا كابتن في التعطيل ده شويه. عارف بقى ان انت راجل عجزت ونظرك ضعيف، فبجيب لك حاجه تقدر تشوفها بخير نضاره، عشان ما تقوليش انا ما شفتش يا ماجد والنضاره ومش النضاره والجو ده. يعني انا اقدر اقول ان ابن بتعبر عن بنوة المسيح لله، فبالتالي بنتكلم البنوة ديت كان مصدرها فين او كان اساسها فين؟ كان اساسها في الازل. فالابن بتتكلم لما يذكر الكتاب مثلا لفظ الابن بيتكلم عن ازلية المسيح، بس لما بيذكر مثلا نص او لفظ يسوع المسيح بيتكلم عن تجسده الاله الظاهر في الجسد. لا، امال ايه؟ يعني اللي انا فهمته من كلامك ده انه بيتكلم ان هو بنوته للاله. البنوه دي جت فين؟ ظهرت فين؟ حصلت فين؟ مصدرها ايه؟ الازل، اللي هو الولاده من الازل. انما يسوع المسيح ده التجسد حصل فين؟ حصل في ملء الزمن. لا. طب اتفضل معاك المايك وضح. طيب خليني اجاوب مره تانية، بس انت ما كنتش موجود. نزل لوقا 1 وعدد 31. الملاك بيقول لمريم العذراء: وها أنت ستحبلين وتلدين ابنا وتسمينه يسوع، هذا يكون عظيما وابن العلي يدعى. يبقى امتى دعي بابن العلي؟ بعد ولادته عليك السلام ورحمة الله وبركاته. فسألت السيدة العذراء في عدد 34: كيف يكون هذا وأنا لست أعرف رجلا؟ إزاي يحصل الكلام ده وأنا ماليش راجل؟ يعني ملوش أب بشري. إزاي المسيح هيجي وملوش أب بشري؟ أنا ما عرفتش راجل. أجاب الملاك وقال له: الروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك، فلذلك أيضا القدوس المولود منك يدعى ابن الله. يعني يعني السيدة العذراء هنا بتسأل بتقول له إيه؟ مين أبوه؟ ما حدش قرب لي، مين أبوه؟ قال لا، الله أبوه، عشان كده هيدعى ابن الله. فاهم الجزئية دي؟ لا، القضاء أبناء الله. ما أنت ما تشملش بقى، يعني ما تعملش. يعني لو القضاء أبناء الله ما كانتش مريم اعترضت وقالت ما حدش لمسني. هنا في سياق معين. القضاء أبناء الله بمعنى إنه الله بيقول للقاضي والقاضي بيحكم للشعب. وفي نصوص بتقول إليك أولاد الله، وده أولاد الله بالخلق. إحنا عندنا 7 أنواع من النبوة في الكتاب. 7 أنواع من البنوة مش من النبوة. طب نسمع أخونا خالد. اتفضل يا خالد معاك المايك.